بنا من الشيطان الرجيم ودوني ذبا معظما فضلا لأنك عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك ظالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم في كل لحظة أبدا عدد معلوماتك على سيدنا محمد وآله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والصالحين إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامات ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا ولأحبابنا أبدا والمسلمين كل ذنب وتستر لنا كل عيب وتكشف عنا كل كرب وتصرف وترفع عنا كل بلاء وتعافينا من كل محنة وفتنة وشدة في الدارين وتقضي لنا كل حاجة فيهما. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو يا عالم الغيب والشهادة سبحانك لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك الأعلى العز الأجل الأكرم يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. يا الله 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 متكبر يا خالق يا بر يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا علي يا قابض يا بسيط يا خفيض يا رفيع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم
يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بعيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدع يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا واحد يا احد يا فرد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخر يا ظهير يا باطن يا ولي يا متعال يا بر يا توار منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جم يا غني يا مغني يا منيع يا ضار يا نفيع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا ورثي يا رشيد يا صل وسلم في كل لحظة أبدا عدد معلوماتك على سيدنا محمد وآله وارحمنا والمسلمين واحفظنا والمسلمين وانصرنا والمسلمين فرج عنا والمسلمين وعجل بهلاك أداء الدين وهب لنا ولأحبابنا في هذه الساعة في كل حين أبدا وهبت لعبادك الصالحين في كل حين أبدا مع العافية التامة في الدارين افتح علينا فتوح العارفين واغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك واهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق لا يهدي لأحسن إلا أنت واصرف عنا سيئة لا يصرف عنا سيئة إلا أنت اللهم إنا نسألك كما العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا واكفنا كل هول دون الجنة وارزقنا واحبابنا ابدا سعاده الدارين اللهم يا سابق الفوت يا سامع الصوت يا كاس العظام لحمه من شر بعد الموت صل على سيدنا محمد واله وسلم واجعل لنا والمسلمين من كل هم فرجا من كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوه المتين ويا رحم المسلمين ويا ارحم الراحمين انجز لنا رحمه من عندك نسعد بها في الدنيا والاخره وتقضي لنا كل حاجه فيما والمسلمين وتهب لنا بها مواهب للمحبوبين وترزقنا بها كمال المعرفه والمحبه والهدى والتوفيق والتقى والعفاف والعافيه والغنى والرضا واليقين وتجمع لنا الدنيا والدين مع كمال السلامة من الفتن والمحن ومن كل شر وغفلة وكرب وضر وذنب وعيب وسحر وعين اللهم إنا نسألك لنا ولأحبابنا أبدا والمسلمين إلى يوم الدين في كل لحظة أبدا من خير ما سألك من عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبادك الصالحين نعوذ بك ما استعاد من عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبادك الصالحون أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم هب لنا ولهم كل خير عاجل واجل ظاهر وباطن حاط بعلمك في الدين والدنيا والآخرة واصرف وارفع عنا وعنهم كل سوء عاجل واجل ظاهر أحاط بعلمك في الدين والدنيا والآخرة يا مالك الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا أكمل المتابعة له ظهر وباطن في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا يا الله إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج يا الله إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج يا الله بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه وفينا يا الله توسلنا به في كل أمر غياث الخلق رب العالمين يا الله بالعلم
وما في الغيب مخزونا مصونا يا الله بكل كتاب نزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين يا الله وبلادي توسلنا ولدنا وكل الأنبياء والمرسلين يا الله والهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين يا الله كل طوائف الأملاك ندعو بما في غيب ربي أجمعين يا بالعلماء بأمر الله طر وكل الأولياء والصالحين يا الله خص بالإمام القطب حقا وجه الدين تاج العرب يا الله رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العيد دروس القطب أجلى عن القلب الصدى للصادقين يا الله عفيف الدين محي الدين حقا له تحكيمنا يا الله ولا ننسى كمال الدين سعدا عظيم الحال تاج العاب يا الله وناظم أبا بكر إمام حباه إله جام مكينة يا الله بهم ندعو إلى المولى غفران يعم الحاضرين يا الله ولطف شامل ودوام ستر وغفران لكل المذنبين ونختمها بتحصين عظيم بحول الله لا يقدر علينا يا الله وستر الله مسبول علينا يا الله ونختم بالصلاة على محمد إمام كل خير الشافعين يا الله يا عالم السر منا لا تاتك الستر عنا وعافنا واعفو وكلنا حيث كنا يا الله يا عالم السر منا لا تاتك الستر عنا وكلنا حيث كنا يا الله يا عالم السر منا لا تاتك الستر عنا وعافنا واعفو عنا وكلنا حيث كنا يا الله يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمال فامنن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقير أتى وقد بدل أسباب مستدركا بعد ما مال يا الله يا واسع الجود جودك الخير خيرك فوق الذي رمى عبدك فادرك برحمتك في الحال يا موجد الخلق طرا وموسع الكل بالرأس سالك أسباب على القبائح والأخطال يا الله يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاك الدائم الحال يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخف فيك ظني يا مالك الملك يا وال يا الله أشكو إليك وأبكي وسوء فعلي وتركي وشهوة القيل والقال يا الله وحب دنيا دميمة من كل خير عقيمة بها البلايا مقيمة وعجوة فات يا الله يا ويح نفس الغوية عن السبيل السوية ضحت تروج علي وقصد الجاه والمال يا ربي قد غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالكبار قد استعنتك ربي على مداوات قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم ينجال قد استعنتك ربي على مداوات قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم ينجال قد استعنتك ربي على مداوات قلبي وحل عقدة كربي فانظر يا الله يا ربي يا خير كافي احلل علينا العوافي فليس شيء ثم خافي عليك تفصيل وجمال يا ربي عبدك ببابك يخشى لي مع عذابك ويرتجي لي ثوابك وغيث رحمتك الطال يا وقد اتاك بعذري وامك فاس بيسرك عسري بمعض جودك والابطال يا الله وامنن علي بتوبه تغسله من كل حوبه واعصمه من شر يوبه لكل ما عنه قد حال فانت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي علوت عن ضرب الامثال يا الله جودك وفضلك وبرك يخشى وذكرك وشكرك لازم وحمدك والاجلال يا الله يا ربي انت نصيري فلكني كل خيري واجعل جنانك بصيري واختم بالايمان الاجال يا الله وصل في كل حاله على مزيل الضلاله محمد الهادي الدال يا الله والحمد لله شكرا على نعم هدتنا نحمد سرا وجارا وبالغدايا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين يا الله يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين يا الله يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم انت الجواد الحليم وانت نعم المعين يا الله ولي
ليس نرجو سواك فادرك إلى إدراك قبل البلاء يا عم دنيا ودين يا الله وما رأى ربنا سواك يا حسبنا ويا قوي يا متين يا الله نسألك أن يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللحيم يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الوسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا الله نظرة تزيل العناء عنا وتدني المنى منا وكل نعطى في كل حين يا الله سالك بجاه الجدود عنا ويكفي العسود ويدفع الظالمين يا الله يزيل للمنكرات يقيم للصالوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يزيع كل الحرام يقهر كل الطغام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين يا الله رب اسقينا غيد عام يدوم في كل عام على ممر السنين يا الله رب اسقينا غيد عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ممر السنين يا الله رب اسقينا غيد عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ممر السنين يا الله رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا الله بجاه طه الرسول جد ربنا وهب لنا كل سور رب استجب لي امين يا الله عطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل فجد على الطامعين يا الله يا رب ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق فامنن ببك الغلاق لمن بذنب رهين يا الله واغفر لكل الذنوب واستر لكل واكشف لكل الكروب واكفي هذا المودين يا الله واختم باحسن ختام اذا دنا الانصرام وحان حين الحمام يا الله ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام ولا النعم الكرام والصعب والتم يا الله ربي إني هذا الصفات العالية قائم بالبناء أريد أعطيها يا الله تحت باب الرجاء وقفت بذلي فأخذني بالقصد قبل المنية والرسول الكريم باب رجائي فهو غوثي وغوث كل البريء فاغذني به وبلغ فؤادي كل ما يرتجيه منه منية يا الله واجمع الشمل في سرور ونور وابتهاج بالطلعة الأش مع صدق الإقبال في كل أمر قد قصدنا والصدق في كل نية يا الله ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا يا الله وادنا ربنا لما قد هديت سألت العارفين على المزية يا الله واجعل العلم مقتدانا بحكم الذوق في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنية يا الله قد كفاني علم ربي يا الله فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري يا الله فلهذا السر ادعو في يساري وعساري يا الله انا عبد صار فخري واضطراري يا الله قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا الهي وملكي انت تعلم كيف حالي يا الله وبما قد حل قلبي يا الله فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي يا الله يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري يا الله قد كفاني علم ربي يا الله يا سريع الغوث غوثا منك يدركني سريعا يا الله يا سم العسرى ويا ذيب الذي أرجو جن يا الله يا قريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا يا الله قد تحققت بعجزي يا الله قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا الله لما زل بالباب واقف ارحم ربي وقوفي يا الله ولحسن هدم ربي عقوبي يا الله ولحسن الظن لازم فوخلي وحليفي يا الله وانيسي وجليسي طول ليلي ونهاري يا الله قد كفاني علم ربي يا الله حاجة في النفس يا رب اقضيها يا خير قاضي يا الله وارح سري وقلبي من لظى والشواضي في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي يا الله فالهنا والبسط حالي وشعاري وادث يا الله قد كفاني علم ربي يا الله ف
فقل معي نستغفر الله من جميع الزيات، تبنا إلى الله من الذنوب ومن العيوب التبعات، تبنا إلى الله من الكلام والحركات والسكنات، نستغفر الله العظيم عدد جميع الغضرات، في كل خضرة عدد الأشياء مع المضاعفات، لنا وللأحباب والدين ماضيهم لما علمنا وجهلنا، ولجميع الغفلات، ولي حرام وندب وباح ومكروه واجبات، ولكل ما يعلم الله ماضي هذا مقبله، استغفر الله العظيم للمؤمنين والمؤمنات، يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمات، يا حافظ احفظنا وثبتنا مع اهل الثبات، واغفر لنا ما تعلم وهب لنا كل لي، يا الله بدل ذنوبنا حسنات عند التبعات، يا الله سمعنا واطعنا فاتنا الصالحات، وآتنا يا رب بذو الأخرى حسنات، وأعطنا حسن اليقين معاك دائم، وأصلح ما فسد وارفع لكل الموديات، منك الهداية والعناية والنعايم سابغات، وما تشاء كان فانظر بالعيون الرحمات، وامنن إلهي بالأعمالنا والدعوات، ندخل مع طوال في الصفوف الأولات، ندخل مع طوال في الصفوف الأولات، ندخل مع طوال وانا في الصفوف الاولات، مع مبين دائما في الدار ذي والاخرات، واغفر لناظمه وللقارين هم والقارين، ومن سمع او نشر وكاتبين وكاتبات، وارحم وفقهم تعمد وادي واصلح للنياد، عليه صلى الله عليه وسلم عد دار الكائنات، وله وكل الانبياء والصالحين والصالحات، في كل لحظه ابدا على عداد اللحظات، والحمد لله كما يحب عباد عدد خلقه ورضا نفسه وسنه عرشه امداده كلماته، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الاحسان، يا دائم النعم، يا كثير يا واسع العطاء، يا غفي اللطف، يا جميل الصنع، يا عليم لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين، اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك، ونحن أنت المسلم ذلك أهلا، يا ميسر ويا جابر كل كثير، يا صاحب كل فريد، يا مغني كل فقير، يا مقوي كل ضعيف، ويا مامن كل مخيف، يسر علينا كل فتيسير، العسير عليك يسير، اللهم يا من لا يحتاج بيان والتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير، اللهم إني أخاف منك وأخاف من يخاف منك وأخاف من لا يخاف منك، اللهم بحق من يخاف منك نجنا من لا يخاف منك، اللهم بحق سيدنا محمد حرسنا بعينك التي لا تنام، واقنفنا بكملك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نالك، وانت ثقتنا ورجاؤنا، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه امداد كلماته، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر، صحة في الجسد وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، مغفرة بعد الموت، عفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه كلماتي، يا عمدتي يا عدتي، يا منقذي من شدتي، وجهت لك وجهتي، عجل بغوثي يا عظيم، يا الله سخر الأسباب وذلل الصعاب، افتح لنا الأبواب بالنصر منك يا كريم، يا الله ورد كيد الكائد وكل طاغ مار حاسد معاند، بحق سرطا سين ميم، يا الله يا عمدتي يا عدتي، يا منقذي من وجهت لك وجهتي، عجل بغوثي يا عظيم، يا الله وسخر الأسباب وذلل الصعاب، وافتح لنا الأبواب بالنصر منك يا كريم، يا الله ورد كيد الكائد وكل طاغ مارد وحاسد معاند، بحق سرطا سين ميم، يا الله يا عمدتي يا عدتي، يا منقذي مش وجهت لك وجهتي، عجل بغوثي يا عظيم، يا الله وسخر الأسباب وذلل الصعاب، وافتح لنا الأبواب بالنصر منك يا كريم، يا الله ورد كيد الكائد وكل طاغمة حاسد معاند، بحق سر
يا الله استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى ربه في الليل. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى ربه في الليل. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى ربه. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى ربه في الليل. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى ربه في الليل. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى ربه في الليل. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت اتوب الى رب اغفر لي. في كل لحظه بدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنه عرشه امداد كلماته.